هنجيب حلة على النار واضيف فيها مكعبين من الزبدة لحد ما يسيحهم كده. وبعد كده هنزل الخضار اللي انا كنت مجهزاه اللي هو الفلفل الالوان، هنزله لحد ما يدبل شوية، ومعاه الجزر والمكعبات الطماطم. هضيف البصل والكمون والكزبرة واقلبهم تاني برضو شوية لحد ما يتبالوا مع بعض. انزل عليهم بالبصل المتقطع قطع صغيرة كده، وبعد كده هضيف ملح وكمون وكزبرة واقلبهم تاني. واخر حاجة هنزل الكزبرة الخضراء والشبت، هسيبها تتشوح مع الخضار دقيقتين بالظبط، وكده بقت خلاص الحشوة جاهزة معايا. كده الحشوة جاهزة معايا. تعالوا ما نشوف دلوقتي السمك اللي دخلناه الفرن كده اخد لون كويس من فوق. دلوقتي هنبدأ نضيف عليه الخضار اللي احنا عملناه بالشكل ده، وهنفرده كده على السمكة. ودلوقتي انا فردت الخضار كله على السمك بالشكل ده. دلوقتي هدخله الفرن مرة تانية، بس هفتح الفرن من تحت علشان السمك يكمل السوا بتاعه، وبعدين هطفي من تحت وهطلع السمك على الشواية علشان السمك ياخد لون من فوق. دلوقتي هدخل السمك الفرن وهنعمل مع بعض رز بالكاري، بيبقى حلو قوي مع الأكلة دي. دلوقتي معايا حلة على النار وهضيف معلقة سمنة وزيت، وبعدين هضيف مية سخنة واسيبها لحد ما تغلي، وبعد كده هضيف عليها معلقة كركم وكاري وملح لحد ما المية تغلي خالص. وبعد كده هكون مجهزة الرز اللي انا غسلاه، وانزل بالرز لحد ما الرز يغلي، وبعد كده هوطي عليه لحد ما يستوي. وكده يا حبايبي تعالى ما نشوف السمك مع بعض. كده خلاص السمك بقى جاهز وانا قدمته دلوقتي. شايفين جميل ازاي؟ وكمان انا قدمته مع سلطة الطحينة، وعملت معاه الرز اللي بالكاري ده. شايفين ما شاء الله جميل، واكلة جميلة قوي وكلنا بنحبها. وبكده حبايبي يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى النهاردة ان يكون الفيديو عجبكم، وبفكركم بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد انا بعمله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.